السلام عليكم، ايش حالكم يا حلوات؟ فيديو اليوم عن Smashbox، اخر المنتجات اللي نزلت عندهم في Smashbox، اشياء وايد وايد حلوة. كانوا مطرشين لي هاي العلبة قبل فترة، طبعا هذا مو ب sponsored video ولا هم Smashbox طلبوا مني اني اسوي، انا بس لان احب هاي المنتجات وجربتها فقلت خل اراويكم اياها. نرجع ل Smashbox. Smashbox من فترة منزلين اشياء جديدة، eyeliners، mascara، primers، eyeshadows، اشياء وايد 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 حلوة. ال eyeshadows singles انا مجربه منهم اول ما نزلوهم، والحين منزلين الوان جديدة، كل شيء براويكم اياه. بس في البداية خل اراويكم tutorial خفيف سريع على ال eyeshadowات اللي وصلتني. هذا ال look وايد وايد ال look سهل، فتعالوا نشوف ال tutorials عقب اراويكم المنتجات اللي وصلتني من Smashbox. وشفتوا يا حلوات ال tutorial مثل ال tutorials اللي انا اسويهم دائما، سهلة سريعة خفيفة. والحين خل اراويكم شو اللي موجود في هالعلبة. مثل ما شفتوا اول شيء ثلاث primerات، هال primers اللي تحطونها على الجفن قبل ال eyeshadow. في الالوان اللي هي وصلتني، اول لون اللي هو dark، براويكم swatch له. ال applicator هذه هي، وايد ال applicator عملية، okay هذه تبين وايد سهلة مثل ال applicator مال الارواج السائلة. هذه درجة dark، عقب ما تحطونها شوي وتنشف. ثاني درجة اللي هي white، هذه الدرجة وايد حلوة اذا بتحطون الوان فاتحة الوان فاقعة، يعني شي تنور هاي الالوان. هذه درجة white. واخر درجة حلوة تنفع حق السموكي اللي هي اسمها سموك. خل اراويكم اللون نفسه، اللون مو باسود، راد على رمادي اكثر. هذا هو اللون، تحطينه على الجفن كله، توزعينه سواء بصبعك او بفرشة، وتثبتينه ببودرة وخلاص. عقب تقومين تشتغلين عادي على ال eyeshadow، بال eyeshadow عليهم، او ممكن حتى ما تثبتينهم ببودرة لانهم ينشفون. اعتقد في موجودين بالوان زيادة في stand ات Smashbox. وهذه مسكرة بعد جديدة عندهم، اتوقع انها جديدة، براويكم شكل فرشاتها. هذه الفرشة. اللي عيبني في هالمسكرة انها تعطي غلظ للرموش، تخلي شكلهم اكثر. حطيتهم اليوم قبل ما احط الرموش، وبعد حطيتهم على الرموش السفلية. صراحة حلوة، ثباتها حلو، الفورمولا مالتها حلوة. يعني الاشياء الاساسية اللي اباها في المسكرة اللي ممكن تكثف الرموش. 6 اقلام جحال ملونات، شفتوا الدرجات حلوة. الحلو في هالاقلام انها كريمية، هذا اللي لاحظت فيها يوم احطها داخل العين، او مثلا جربت استخدمهم ك base لاي eye shadow ثاني، بسرعة تندمج يعني وخلاص تنشف، التم ثابتة، ثباتها حلو. ما اقول لكم ان ثباتها ياخذ فترة طويلة مثلا طول اليوم، لا، مع نهاية اليوم لاحظت ان الجحال يخف شوي خصوصا داخل العين يعني، لكن اذا استخدمه ك base لل eye shadow لا يتم ثابت. انا يمكن لان عيني شوي تدمع الفترة الاخيرة، فعشان شي لاحظ ان الجحال ما يثبت وايد فيها. خل اوريكم swatch الكل لون. أربع eye shadow ات single، كل واحد فيهم احلى من الثاني. ميزة هال eye shadow ات غير انه طبعا ثباتهم حلو، الالوان نفسها عملية، يعني هاي الدرجات وايد عملية تقومين تستخدمينها في اي look تسوينه، وقلت لكم ثباتها حلو، تندمج بسهولة. هال 4 درجات عندي 3 matte وواحد في shimmer، شفتوه في ال tutorial. خليني اراويكم كل واحد مع swatch له. هذا اللون matte مطفي، وايد اللون شي عملي، احس انه يعني تقومين تستخدمينه على مثل ما انا استخدمت عظمة الحاجب. okay تشوفون اللون وايد حلو. هذا بعد ممكن تثبتين فيه ال primer تحطينه على الجفن كله. ثاني لون بني عملي بعد، قلت لكم الالوان وايد natural، وايد عملية تقومين تستخدمينها بروحها. هذا هو اللون، او تومين مثلا تدخلينه، okay، او تومين مثلا هاي الالوان تدخلينها في اي look مع مثلا palette ات ثانية. وثالث لون راتشي رمادي على بني، وشي اللون، هذا اللون بعد وايد حلو. اقول لكم الالوان هاي تومين تستخدمينها بروحها او مع الوان ثانية. واخر لون في shimmer، اللون شي لؤلؤي حلو، هذا حطيته على الجفن المتحرك، وهذا ال swatch ماله. حبيت صراحة لمعته، وشفتوا رشيت الفرشاة بال primer water من بعد Smashbox. هذا احب بعد ارش به وجهي قبل ال foundation، اذا مثلا شفتوا ابغى اقوي اللون نفسه ارش بهذا، بس طبعا انتم تستخدمين ال eye shadow بدون هذا، بس اذا تبغين اللمعة تكون اقوى ممكن تستخدمين اي سائل يثبت او يزيد من قوة اللمعة. بعد الروج اللي استخدمته هذا انا كنت ماخذتنه من قبل، من ارواجهم المطفيه من Smashbox، هذا اسمه Stepping Out. وايد على فكرة احب ارواجهم المطفيه، تكلمت عنهم في فيديو مشترياتي من لندن، بس موجودة already هذه الارواج في stand ات Smashbox. عندي 4 درجات وافكر اخذ درجات زيادة واسوي لكم ان شاء الله فيديو lip swatches على هذه الارواج لانها صدق حلوة. وهذه كانت يا حلوات المنتجات الأخيرة اللي نزلت في Smashbox، بتحصلونها في stand ات Smashbox. حلوة المنتجات، إذا حابة تجربين شيء جديد أنصحكم تجربونها. إذا عجبكم هالفيديو لا تنسون ال like وال subscribe وال comment إذا عندكم أي استفسار. مع السلامة.